السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا وين الفيفا تدخل على الخط في أزمة أقمصة نهضة، يعني في الأزمة تاع المباراة، يعني بسبب يعني الأقمصة تاع نهضة بركان أمام منتخب، أمام نادي اتحاد العاصمة. يعني كاين بزاف، يعني شفت بزاف des commentaires يقول لك شوبير على مشاك تعاير. على نعاير؟ انايا نعاير؟ نبحث دروك، نحوسو على الاسباب، يعني واش كاين واش ما كاينش. انا نعاير؟ نعاير؟ شكون باغيني نعاير؟ واش راكم باغيين؟ حنا نعرفوكم، الناس راهم يكومونتيو لي، كاين اللي نعرفهم انايا، كاين اللي نعرفهم ضد شوبير ويحوسوا يطيحوا شوبير. هذا ما كان. نعاير؟ شكون باغي نعاير؟ غادي نعاير حتى واحد انايا. هضروا كرة قدم، عايروا اللي داروا هذه الاسباب من 2017 وروح، هذوك عايروهم. شوبير ما يعاير حتى واحد. شوبير كان يعاير في 2017 ورواح، كنا نبهو، كنا نهضروا، يا ودي يا ودي نعلو الشيطان، يا ودي نعلو الشيطان، يا ودي رانا رايحين داخلين في حيط، يا ودي راكم داخليننا في حيط، يا راكم دايرينها بالعاني، راكم داخليننا في حيط. لكن للاسف لا باغيين شوبير. شوبير راه هدر لكم في وقتها، انا هدرت لكم في وقتها باللي يا ودي راكم رايحين تدخلوا كرة القدم الجزائرية ماشي في حيط، في rocher غادي نحوسوا عليها تتفتت. صار لك درتوا لها من درنا كيفاش نقولوها لكم، درتوا لها زداس تاع l'auto من يدير accident يتفتت كيما هكا، باش ترقعها، باش تحوس كيفاش ما ترقعش. واش درتو؟ غير ربي داري. واليوم راكم تتباكوا، اليوم راكم تحوسوا على رجال قانون. كانوا عندكم رجال متحكمين في القانون، كانوا عندنا رجال متحكمين في القانون تاع كرة القدم الافريقية، حتى في الفيفا وين تقدرت علينا match barrage contre مصر، يعني بدلنا القوانين، صاروا كاع ديك الكولاسات تاعهم وهذوك الصوالح ما على بالوش باللي بدلنا لهم قوانين في 90 دقيقة. في 2010 كأس إفريقيا، 2010 كأس إفريقيا الدور الأول، ماركينا هدف ودرنا match nul، ربحنا ودرنا match nul، فتنا ال deuxième tour، وصلنا ال demi-finale. في الدور الأول غيرنا القانون، الأخرى ما ماركات كيسموها المالي، طاحت معنا المالي أونغولا، مع شكون هذيك مالاوي، خسرنا مع المالاوي، ربحنا المالي ودرنا match nul 0-0 مع اونغولا، وفتنا حنايا المالي ماركيا مع شحال من الهدف، حنا ماركينا but واحد ودرنا 0-0 في 3 ماتش، ماركينا but واحد وصورنا 3 points وفتنا goal average، حنا خير من الاخرى كيسموها، خير من المالي. واو لا، غيرنا القوانين، كنا حنا نغيروا القوانين على حساب la taille تاعنا. بصح نتوما اللي خليتو اليوم ما نعرفوش تكاين، خليتو اليوم وليتو اليوم نهار اللي كنتو تركسو كالنساء، قلت لكم ما تركسوش اليوم كالنساء، غادي تبكوا كالنساء فانيك، وقفوا معاها كرجال باش ما تبكوش. بصح اليوم شو اليوم كي راكم تتباكاو وراكم تحوسوا على واحد يعطيكم قانون هكا، قانون حاجة ملموس، ما كاش. يعني يجي واحد يهدر، واحد يهدر لك منا، واحد يهدر لك من، ما كاش. كاين صح، ما كاش صح، عطوني الصح، ما كاش. واو لا، جي اليوم نتايا بيت وريني انا شنو نهدر، عشان يقلك بزاف صوالح ولدي خويا. نقول لكم لا، قال لك لا لا لا، قال لك لا ماشي هكا. روحوا عند هذاك مسيلمة الكذاب كيفاش يزربع فيكم، يزربع فيكم تاع كيديكم. المهم تدخلوا تشوفوا راه يلعب بكم dix و capitaine. تعرف هذه؟ تعرفها؟ دروك نوريها لك ولدي، دروك ما تقلقش. روحوا شوفوا هذه اللي هدرتها وفي وقتها، مين صرات هدرتها، هذه روح دخل شوف هذا ال titre، دير هذا ال titre، دير هذا ال titre. كي دير هذا ال titre تعرف واش كنت نهدر. هذا ال titre هذا ها ولا وين، ها ولا وين، شوف فيه، ديرة وتعرف واش راني نهدر في وقتها. الناس تعاير فيا وتضحك عليا. كاين اللي هنايا قال لي شتي هذه خريطة الطريق، انت وين تعرف؟ ما كاش كاع خريطة الطريق في كرة القدم. اليوم روح حوس اعرف، اليوم روح حوس اعرف، روح حوس اعرفه. راك جاي عندي انايا، انا ما نعرفش. انا اليوم راكم تحوسوا عليا نهدر، انا نعرف ما نعرفش. هدرنا لكم وهدرنا لكم وهدرنا لكم نهار اللي قدام لا يجي الشاب الدين عمارة، قلنا لكم يا ودي يا جماعة راه ساعفونا غير بشوية، خلوا رجال تقدم. لا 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 لا، اليوم انتم حتى وين بغيتو تجيبوا ايغيل، بغيتو تجيبوا ايغيل يفوتوا به فترة تاع 2024 ودمر، تاع Coupe d'Afrique، تاع Coupe d'Afrique تاع 2024 ودمر. من بعد يعاودوا يجيبوا واحد اخر اوكالي ولا يحطوه يفوتوا به 2025 ودمر. لا، على جال المهازل، يعني لا بغات المهازل غير يعطيك الناس تروح تحقق الحلم تاعها في كاس العالم. ها وين وصلنا، شو وين وصلنا، شو وين وصلنا. شوفوا ها، شوف ها، انا قلت لكم باللي غادي الناس، كنت نقول لكم في 2020 قلت لكم ناس غادي كي يوخروا غادي يخلوها ارض محروقة موراهم، ارض محروقة موراهم، فساد، فقر في الاتحادية، دقدقوها. كانوا يضربوا بنا المثل في الاتحادات العالمية، كانوا يضربوا بنا المثل. كنا مكلاسين cinquième في ال monde من جانب المالي وكلش، كنا مكلاسين قوة cinquième في ال monde، الخامسين في ال monde، اتحادية معترف بها، الخامسين في ال monde. بعد جاوك مصاو كي الفيران، نطلقو كي الفيران. هاك شوف كيفاش. وين هذا واستفسر الفيفا، وين استفسرت الفيفا عن واقعة حيث من المتوقع أن توكب المعطيات وقد تتخذ قرارات إضافية ثقيلة حتى لو اتخذها الاتحاد الإفريقي لكرة القدم يعني الكاف. وكانت لجنة استئناف التابعة للاتحاد الإفريقي لكرة القدم قد رفضت استئناف الذي تقدم بها الاتحاد الجزائري للعبة ضد قرار لجنة الأندية بخصوص هذه الأزمة. شو كيفاش، شو هضروا، هيا نهضروا، oui هيا نهضروا كرة قدم. نتوما باش تهضروا كرة قدم، هيا نهضروا كرة قدم، oui هضروا كرة قدم، هضروا معنا كرة قدم، ما هضروا. يصير عندي انا هنايا راه الاخر راه يعاير direct في الجزائر، هذاك بولحية، روحوا شوفوه ماله. ولا نتوما انا على بالي باللي نتوما، انا نعرف شكون، نعرفكم غاية الغاية، نعرفكم غاية الغاية، كاع فايدين ب les commentaires تاعكم، كاع نعرف مليح. الناس لو يجوا ينتقدوا شوبير نعرفهم مليح. شوبير شادينها له، mais قال لكم الجزائر قبل كل شيء. هذا الحراك تاع 3 اشهر التالية، الحراك تاع الثلث التالي تاع les خرقيس شادينها شوبير، ونعرفوكم مليح. تاع اللي ركبوا في الكار وراحوا لحلف الناطو قالوا لهم قصفوا الجزائر راهي محتلة. تكرهوا شوبير، على بالي شكون، على بالي الفئة اللي تكره شوبير، على بالي الفئة اللي تكره شوبير. شوبير وين كان يقول تحيا الجزائر كنتو تقولوا شيات في تحيا الجزائر، كنتو تقولوا شيات. نطلع لكم les commentaires تاعكم، عندي كلش، تبغوا نطلع لكم les commentaires. وانا شوبير نهدر واش نعرف، عباكم باللي ما ديروش. شوف هضرتكم complet، نتوما كاع complet. وقت حاميتو كاع ليا في 2020 من عايرني ذاك المدرب الفاشل هذاك، كاع وليتو تعايروا، كاع كنتو تعايروا، الا ناس رجال اللي يعرفوا الحقيقة برك اللي سكتوا وجاو معنا. بصح الاغلبية كاع فرحتو كنتو تعايروا في الشوبير. mais عايرني ذاك المدرب اللي خسر مع موريتانيا، اللي كشفاتو موريتانيا، عايرني مدرب فاشل. قالوا له وسخنا شوبير راه دارنا بالهضره. انا نعرف صوالح. قالوا له وسخنا شوبير راه دارنا بالهضره، خرج يهدر على يوتيوبر، ربي كشفوا مع موريتانيا. من عايرني كاع خرجتوا للتعايروا، كاع فرحتوا نتوما complet، ما درتو والو. l'entraîneur وانتوما ما درتو والو. l'entraîneur اللي كان صايقكم بعمود، وانايا حطيتكم كاع فوق هذا وما ديروا والو، ولا اليوم ما ديروا والو من التالي كاع les faucons. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. اللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم. صحيتو خوتي.